الجمال أصبح واحداً من أكثر الصناعات نمواً حول العالم. اتجاهات الموضة تتغير بين لحظة وأخرى، والضغوط تحاصر الرجال والنساء على السواء لملاحقتها. زدت مثلا حوالي 30 كيلو، أنا عايزة أبقى كده، هبقى زي البنت اللي في الصورة دي بالظبط. البنت كانت عايزة نفسها إنها تبقى رفيعة. لكن هناك قصة أخرى لا ترويها الإعلانات ولا المؤثرون على منصات التواصل الاجتماعي. اكتشفت إن البنت عملت لي شعري، كانت شغالة عملت نظافة، هي مش دكتورة كمان. حققت BBC نيوز في انتحال أشخاص غير مؤهلين لمهنة الطب. تيجي بنفسك برضه مش عارف مين الكلام ده كله من ازاي، بس انت دلوقتي هي تقول لك دكتوره ما تقولهاش لا، مما يضع حياة عديدين في خطر ويترك نساء عرضة لخطر التشوه مدى الحياة. النهارده جاي لي 4 حالات، يهمني قوي انا ما يحسوش ان انتوا مش اطباء. كشفنا أيضاً عن انتهاكات واضحة للقوانين واللوائح التي تنظم ممارسة مهنة الطب، وهي قوانين قديمة وعفى عليها الزمن. ما تلاقوش بتقيس بسرعه في الليزر، اقدر اكيد مش مشكله يعني هنجيب لك نقطه بعيد اي وري ولا بقى في الدنيا بقى خالص. وهو ما يجعل النساء تدفع ثمناً باهظاً فقط من أجل الجمال. بس شكلي كان حلو ازاي، ياه خدودي كانت حلوة. شايفة؟ هنخش بقى على المأساة. ابتدى كده، ابتدى بالورم الفظيع اللي انتوا شايفينه ده. بصوا كان بينزل باس ورم تحت العين ونظر مؤذية. ده كان صعب قوي في المرحلة دي، كنت مكتئبة جدا، مش عايزة أشوف حد بقى. عانت عارضة الأزياء السابقة منى طيلة السنوات الثلاث الماضية من التهاب حاد في وجهها. بدأ بعدما حقن أخصائي أمراض جلدية مؤهل مادة مالئة فيلر في وجنتيها. أيام عرض الأزياء كنت عايزة أعمل شوية تشينج، فقلت إن أنا أعمل بوتوكس، أعمل فيلر، أعمل حاجات كل الناس بتعملها يعني. بعد وقت قصير من حقنها للفيلر شعرت منى بأن هناك خطأ ما حدث لوجهها. حسيت إن حاجة مؤلمة شوية تحت الجلد، حسيت إن في ورم، فرحت الدكتور قال لي بصي ده ممكن يكون التهاب حصل. قلت له من ايه؟ ما وضحليش. مفروض كان قال لي خلي بالك يا منى ان ده له ريسك. عارفه لو كان قال لي كده بصي مستحيل كنت هحطه في وشي. رغم خضوعها لعمليتين على يد طبيبين مختلفين لمحاولة علاج الضرر الذي لحق بوجهها، إلا أن منى لا تزال تعاني من الأضرار الجانبية لحقن الفيلر، كما أنها تنتظر عملية أخرى. وجع رهيب. معاناة منى ليست الوحيدة من نوعها، حيث لجأت آلاف النساء إلى وسائل التواصل الاجتماعي لتسليط الضوء على مخاطر بعض الإجراءات التجميلية. الفيلر والبوتوكس هما مادتان يتم حقنهما تحت الجلد، والبوتوكس يعمل على شل العضلات التي تسبب التجاعيد، بينما يزيد الفيلر من حجم المناطق الرفيعة في الشفاه والخدود. في عام 2020 بلغ حجم سوق التجميل غير الجراحي الذي يشمل البوتوكس والفيلرز وإزالة الشعر بالليزر 13 مليار و400 مليون دولار أمريكي حول العالم. تحاول حكومات العالم جاهدة
أن تلاحق التطورات المتسارعة في هذا المجال بقوانين وإجراءات تنظيمية محكمة. في مصر ليس الأطباء المؤهلون وحدهم كالذي حقن منى هم من يقومون بحقن الفيلر والبوتوكس، وهي إجراءات تجميلية يمكن أن تكون خطرة في بعض الأحيان. اكتشفت BBC نيوز عشرات من غير المؤهلين يعملون في مجال التجميل في انتهاك صارخ للقوانين والتشريعات المصرية، وبهذا فهم يخدعون المرضى للاعتقاد بأنهم أطباء، وهذا غير قانوني. هاي نور، ازيك؟ ممكن تشغلي الكاميرا بتاعتك؟ تواصلت BBC نيوز مع عدد من مراكز التدريب التي عثرنا عليها عبر الإنترنت لنعرف إن كان بإمكاننا الحصول على شهادات لممارسة طب التجميل دون أي مؤهل طبي. ألو؟ أنا كنت بس عاوز أعرف عن الكورسات. معظم المراكز التي اتصلنا بها أخبرتنا بأن الأطباء وحدهم هم المؤهلون للالتحاق بدورات البوتوكس والفيلر واستخدام الليزر لإزالة الشعر. انتي دارسة ايه؟ أنا مش طبيبة. لا، دورات التجميل متاحة للأطباء بس، وحتى الليزر لازم تبقى طبيب. لازم تكوني دكتورة. لكن أحد هذه المراكز التي رفضت في البداية تدريبنا، وهو المركز المصري البريطاني، عاود الاتصال بنا. أهلا بحضرتك، ازيك يا فندم؟ الحمد لله تمام، إيه الأخبار؟ ويقدم هذا المركز مجموعة واسعة من الدورات بما فيها تلك التي نرغب في التدرب عليها. قدم المتصل نفسه على أنه مدير المركز المهندس أشرف. تأكدنا أنه يدرك أننا لا نملك أي خبرة في مجال الطب. أنا عارفة أنت مش دكتورة، بس أنا عرفك تحقيقي فين بالظبط وإيه السايد إفكتس اللي ممكن تحصل وخلي بالك من إيه. طب والليزر؟ الليزر مفيش مشكلة، إحنا نعرفك إزاي تتعامل مع البيشنت وإيه الدرجات اللي أنت تلعبي فيها، غير كده مفيش حاجة تانية مهمة يعني. حضرتك في نهاية الكورس هتديني شهادة؟ أنا هديكي شهادة من عندي أنا من المركز المصري البريطاني إن أنت اتدربتي عندي. أنا مش بديكي مزاولة منها، حتى لما بديها للأطباء ما بديهمش لايسنس اللي هم يشتغلوا بيها. أوكي، شكرا جدا. لحقن الفيلر أو البوتوكس يجب أن تكون طبيباً متخصصاً في الجلدية أو التجميل ومسجلاً لدى نقابة الأطباء، وهي الجهة المسؤولة عن مراقبة أداء الأطباء والإشراف على الشكاوى المقدمة ضدهم. إذا اكتشف شخص يحقن البوتوكس والفيلر بدون هذه المؤهلات ويدعي كونه طبيباً، قد يتم حبسه لما يصل إلى 2 عام أو يدفع غرامة لا تتجاوز 200 جنيه مصري، أي أقل من $13. وافق أشرف على تقديم هذه الدورة لنا مع علمه بأننا لا نملك مؤهلات، ونريد استخدام الشهادة التي يمنحها لنا للعمل في هذا المجال. إلا أن القوانين في مصر تمنع القيام بهذا. رتبنا لقاء معه لمعرفة المزيد عن دورته التدريبية، وما إذا كان يستطيع مساعدتنا في تأسيس عيادة تجميل خاصة بنا. مساء الخير. ما شاء الله، يعني حاجات عسل وأمراض. ربنا يخليك. انت دراستك ايه الاساسيه؟ انا درست علم اجتماع بصراحه. حلو. وانا في الفاشن. انتوا ما عندكوش اي خبره بمسك ابره؟ لا. لو انتوا عايزين بقى كنصيحة البداية خالص، هنشتغل في مكان مداري شوية. هو المكان عبارة عن عناية بشرة بس، سكين كير. يعني انا هسميه كده. لكن انت في الحقيقة بتحقني. تعهد أشرف أن يساعدنا في تأسيس عيادة التجميل الخاصة بنا، ولكن في البداية علينا أن نلتحق بالدورة التي ينظمها مركزه. شكرا جدا. وهو ما سيكلفنا 30,000 جنيه مصري، أي أقل من $2,000. التقينا به في اليوم التالي لندفع له جزءاً من المبلغ. دول 1000 جنيه؟
الناس كلها حقوق واداب وعلوم عايزين ياخدوا التجميل. دي مشكله بالنسبه للاطباء نفسهم دلوقتي، بس هما بيبصوا لها من ناحيتين، بيستحرموها ان انت ممكن تبوظي وش حد عشان انت مش دارسه طب، والحاجه الثانيه بتقول ده رزقنا ازاي بقى نكتر الناس اللي بتعمل زينا. فخدي بالك دي منافسه. انا طبعا انا اعتبر بيزنس، انا ماليش دعوه بالقصه دي. انا في عندي حد جالي قبل كده من سوهاج او المنيا ما شاء الله فاتحه سنتر كبير هناك وعلمتها في مصر. ما كانتش دكتوره؟ لا مش دكتوره. وشغاله وكده؟ وشغاله وزي الفل، والدكتوره راحت الدكتوره جت يعني. تلعب وسائل التواصل الاجتماعي دورا محوريا في جذب الناس إلى العيادات والأطباء وعلاجاتهم، ولكن كثيرا ما يصعب التفريق بين الجيد والسيء. في مدينة صغيرة شمال القاهرة وجدنا مركز تجميل يحظى بشعبية يسمى لورينزا، ويقدم هذا المركز ما يسميه فيلر علاجيا للشعر. من الصور ومقاطع الفيديو سيتبادر إلى ذهنك أنه علاج سحري. لكن تجربة أسماء في هذا المركز كانت مختلفة للغاية. بعد ما خلفت على طول حسيت ان انا مكتئبه جدا. كنت واقفه قدام المرايه يعني شايفه نفسي مش حلوه، فدخلت على الفيسبوك كنت بدور على حد بس يكون دكتور. لقيت لورينزا سبا، كل الريفيوهات كانت تحفه. انا ده شجعني اعمل نيو لوك كامل. لما خرجت من عندها بقى بدات احس ان في حرقان في فروه راسي كلها بتوجعني. الشعر ده بالظبط وقع أول 10 أيام. أطلعتنا أسماء على عشرات الرسائل الصوتية التي أرسلتها إليها نسوة عانين أيضاً من مشاكل بعد الخضوع لجلسات لعلاج الشعر في لورينزا. كنت بفقد خصلات كاملة من شعري، وفروة راسي كانت بتوجعني. كل ما تواصل معاهم يقولوا لي عادي ده طبيعي، كان شعري بيقع لوحده من غير حتى ملمسه. رداً على الشكاوى التي نشرت على صفحته على فيسبوك، نشر مركز لورينزا هذه الرسالة التي حذفت لاحقاً، لكن أسماء التقطت صورة لها قبل الحذف. اهدوا كده، التقيل جاي ورا وكله بملفه، ما احنا كل الصور معانا والفيديوهات معانا والتسجيلات معانا. اعتبرت النسوة هذا تهديداً بأن لورينزا سينشر مقاطع الفيديو الخاصة بهن وهن لا يرتدين الحجاب. هي كانت بمثابة تهديد علني يعني. وكلت أسماء محامياً وقررت اتخاذ إجراء قضائي. الطب الشرعي قال إن حصل أضرار كثيرة في شعري بسبب مواد كيماوية. في ناس كثيرة كسلت تنزل لأنها عارفة هيحصل فيها إيه. أنا ما كنتش أعرف. أدانت المحكمة رحاب اللقاني بتهمة التسبب في ضرر لأسماء وانتحال صفة طبيب، فضلاً عن إدارة مركز تجميل بدون ترخيص. وقضت المحكمة بالإغلاق النهائي لمركز لورينزا وتغريم رحاب 20,000 جنيه مصري، أي ما يعادل 1200 دولار أمريكي. تعيش النساء تحت ضغط اجتماعي هائل لامتلاك قوام مثالي، وواحد من أكثر العلاجات شيوعاً في العالم والذي جرى ممارسته 1,700,000 مرة في عام 2019 هو شفط الدهون. وكثيراً ما يساء فهم هذا النوع من الجراحات على أنه طريقة لتقليل الوزن، بينما هو في الحقيقة إجراء تجميلي لنحت الجسم وإزالة الدهون الزائدة من تحت الجلد عن طريق الشفط. كانت عامله لي في يوم عيد ميلادي فيديو
دي كلها كانت في الكلية. كانت منى في 20 من عمرها وفي السنة الأخيرة من الدراسة بكلية الحقوق، وكالعديد من الشابات الأخريات عانت من زيادة الوزن وأرادت إجراء عملية لشفط الدهون، لكن رفضها أكثر من طبيب بسبب وزنها الزائد، حيث تجاوز وزنها 105 كيلوغرامات. الدكاترة قالوا لها وزنك وزن رجيم عادي، ملكيش في العملية. عرفت ان على العملية عن طريق النت، اللي بيعمل جسم كيرفي، اللي بيشفط الدهون، اللي بيعمل تحويل مسار. كانت بتيجي تحكي لي هو انا تخينة فعلا يا شيرين؟ طب هو انا مش حلوة؟ مع ان منى هي حاجة حلوة، اختي، حبيبتي، كل حاجة، سري، كل حاجة ليا. بحب الحاجات دي، بحب الدباديب. يا روحي يا منى. لم تستطع أمل والدة منى لمس أشياء ابنتها منذ الوفاة وحتى الآن. ده ايه منونة؟ ده انا مخليها عشان ريحة ايديها. نعمل ايه يا منى؟ انا هعمل ايه؟ الوزن بتاعها كان 105. وهي بتبحث لقيت مينا ده، رحنا المركز، قلت له انا ما عنديش غيرها. لا لا لا، بتقولي ايه؟ انا ابن اخت وزير ولا ابن اخوه وانا عملت له؟ انا اطمن. دي كان فاضل لها ساعة وتخش العملية. جميلة، قمر. بعد إجراء بعض الفحوصات قالت أمل إن الدكتور مينا حدد موعد عملية منى في الأسبوع التالي لزيارتها له. جينا يوم العملية، جات لنا الموظفة اللي شغالة بتقرير، يعني إيه أي حاجة تحصل بعد العملية أنت مالكش دعوة. إيه بقى اللي هيحصل؟ قال لي مضاعفات. قلت له اللي هي إيه؟ قال لي الغرز حواليها هيبقى أزرق قوي، وإن هي هتتخن بعد العملية وترجع تخس تاني. قلت له في حاجة تانية؟ قال لا. هل ممكن يكون قال لنا هجيب لها جلطة في البطن وجلطة على الرئة ويمضي عليها؟ قال لي دي عملية هايفة، هديها التليفون تكلمك من جوه. وبعدين راح جاي مينا بنفسه قال أنا شلت لها من 34 ل 36 كيلو دهون مرة واحدة. البنت طالعة منهية. لا توجد في مصر قواعد تتعلق بعدد الكيلوغرامات التي يمكن إزالتها خلال عملية شفط الدهون، لكن هناك معايير معترف بها عالمياً. وأشار الأطباء الذين تحدثنا إليهم إلى أن الإجراء المعتاد هو إزالة 5 كيلوغرامات من الدهون كحد أقصى، لكن الكمية التي أخبرتنا أمل بأنها أزيلت من منى خلال العملية أكبر من ذلك بكثير، تقريباً ثلث وزنها. كان هو قايل لمنى أنا لازم أشوفك قبل ما تمشي. الصبح الساعة 10 قالوا لنا الدكتور مش جاي. بحسب رواية أمل فإن الدكتور مينا لم يرى منى مجدداً إلا بعد مضي 8 أيام من إجراء العملية. دخلنا أوضة وهي تقول في حاجة ناشفة هنا، هتموتني، بتموتني، مكان الغرز. قال هي بتتدلع. دخلت قلت له انا خالة منى. قال لها لو عارفك ان انت كده طريه ما كنتش عملتلك. طبعا هي قاعده على الكرسي المتحرك ما بتنطقش وبصله وساكته، وما هنش عليه يعمل لها اشاعه ولا يكشف لها بسماعه يسمع صدرها ولا. بعد وقت قصير من عودة الأسرة إلى منزلها بعد هذا الفحص فقدت منى الوعي، ونقلوها فوراً
إلى أقرب مستشفى. الدكتور خدنا على جنبه وقال لنا منى هتموت. ازاي؟ يعني هو انا مش هتعيش، انا هفضل اديها ابر مذيبه للجلطات لحد ما تموت. توفيت منى بعد 9 أيام من عملية شفط الدهون. يا منى. وبعد وفاتها ببضعة أسابيع شرعت أسرتها في إجراءات قانونية ضد الدكتور مينا. هي دي صورته، ده كان فيديو وهو بعد كده عمل لنا كلنا بلوك. لما دخلنا اتكلمنا معاه يعني. بحثنا عن الدكتور مينا على فيسبوك، ولكن صفحته لم تعد موجودة، بيد أننا وجدنا هذا الفيديو الترويجي له منشوراً على يوتيوب، ويبدو أنه نشر عندما كانت منى تصارع الموت. أنا دكتور مينا جريكس استشاري جراحة التجميل، وعضو الجمعية الأوروبية والجمعية الأمريكية لجراحة التجميل، وعضو الجمعية المصرية ESPRS لجراحة التجميل. اتصلنا بالجمعية المصرية لجراحي التجميل بالإضافة إلى الجمعيتين الأوروبية والأمريكية، وأكدت الجمعيات الثلاثة كتابة لBBC أن الدكتور مينا غير مسجل في أي منها، ورغم ذلك فهو مسجل كجراح تجميل لدى نقابة الأطباء في مصر، وهي الجهة المسؤولة عن مراقبة أداء الأطباء. ألو، مساء الخير. أرسلنا مريضة متخفية لتحجز موعداً للاستشارة المتعلقة بشفط الدهون مع دكتور مينا. ممكن لو عايز تيجي بكرة الساعة 6. تمام، شكرا جدا لذوقك. عرضنا ما لدينا من معلومات على عدد من الخبراء في مصر وحول العالم، وكانت ردودهم متشابهة للغاية، لأنها مستندة على المعايير الطبية المعترف بها دولياً. سألنا نافين كافالي السكرتير الوطني البريطاني للجمعية الدولية لجراحة التجميل، وأن ديليو وهي عضوة في الجمعية البريطانية لجراحي التجميل والترميم، أن يعلق على مقاطع الفيديو بالتفصيل. ازيك عامله ايه؟ تمام، ازي حضرتك؟ انا دلوقتي عندي مشكله في جسمي، خصوصا في منطقه البطن يعني. طيب انت ده بس من بطنك ولا حاجه؟ لا، مش من بطني، من الشيب بتاع جسمي كله. انا محتاجه اعمل ده بسرعه. أيوة. لانه المقاييس بتاع الجسم زياده حوالي مثلا 30 كيلو. Liposuction isn't something you use to lose weight, but it's more for once you've lost weight. Then yes, let's see what we can do to help. Cosmetic liposuction it works really well, but definitely not as a first step. حضرتك هتعملي شفط، يعني مثلا هيبقى كام كيلو؟ انت بتتكلمي حوالي 17 وشويه. يعني في العمليه حضرتك هتسحبي الدهون كلها حوالي 17 لتر. بالظبط. مش 17 لتر، يعني 17. In most of the world, really you're looking at no more than 3-4 liters. Anything more than that's really dangerous. Definitely, we don't do more than a 5-liter liposuction aspiration. And 5 kilos often are similar to 5 liter. And internationally, is the 5-liter number is alerting surgeon. بصي انا بتعامل مع كاتيجوري يعني. أخبرنا الدكتور مينا أسماء بعض المشاهير الذين ادعى بأنه عالجهم. يعني انا عامل لبنت مصاب وعامل وهي نفس الأسماء التي ذكرها لأمل ومنى. اشوفك واقولك نرفع برضه نفس القسم بتاع الاتيام، بس نرفعه عشان نشوف. بس عايز اشوف هل في ترابط دي ولا لا؟ يعني نرفع ده لو ده اتشال. انا عارفه، بس هي السوسته بتاعت دي بايظه، فانا عشان ارفعها لازم ارفع الجيوب كلها. بس هقول لك انا عارفه الترابط عندي موجود فين. يعني في سترايا عندك الخطوط هنا؟ لا ما عنديش خطوط هنا، في خطوط بسيطه، بس الترابط عندي في المنطقه اللي ورا دي. We remove clothes, especially in an area where we need to do the liposuction. For these procedures, we check other things. We check if patients they got some
varicose vein, or if we found scars from other procedures. Potentially, agreeing to do surgery without having actually examined the patient I think is really dangerous. مخاطر امتى؟ ماشي. الدكتور جابك كده يلا دخلك من غير تحاليل من غير اي حاجه في الطياره. طبعا الدكتور ما عندوش اي اكسبيرينس طبعا يبقى في مخاطر. اما تواجد القصص دي بتتحل. The patients need to be aware that there are advantages, disadvantages on everything. One of the most common things is anemia, bleeding, bruises, leg clotting or lung clotting. You never say there's always a solution for side effects, because one of the side effects from surgery could be that you die, and there isn't a solution for that. كده صح ده؟ بنعملها بينج موضوعي، يعني في ناس بيدوا الموبايل بيتكلموا وهم بيعملوا العملية؟ يدخلوا نفس اليوم. هذا بالضبط ما ذكره الدكتور مينا لمنى وفقا لرواية أمل لنا. Local anesthesia for 17 liters is just not safe. أهم حاجة قبل كل حاجة عاملين تحليل في أسرع وقت ممكن. ربنا يوفقك. ذكرنا للمختصين حالة منا كما وصفتها الأم. قال أنا شلت لها من 34 ل 36 كيلو دهون. Removing 36 kilos of fat from someone's body is literally like being assaulted in a massive way. The physiological load on the body is catastrophic, and the amount of care and support that you're going to need afterwards if you're going to survive is huge. علمنا أن الدكتور مينا نفى جميع ما ورد في رواية والدة منا، وقال إنه أزال فقط من 6 إلى 7 كيلوغرامات من الدهون من جسم منا. بعد يومين من استشارتنا المتعلقة بعملية شفط الدهون، اتصل الدكتور مينا بالمريضة المتخفية. الو. ايوه. دكتور مينا. عملت تحاليل ولا لسه؟ لا لسه، بس معلش هي كانت ماما يعني حابه تشوف الحالات اللي حضرتك وريتها لي، فينفع تبعتها لي على الواتساب؟ هبعتها لك، بس يعني خلي ماما بس اللي تشوفها. ايوه فاهمه حضرتك. دلوقتي كلمتني مدام عايزه تعملها ببنها، فبفكر انا ممكن اعملك في نفس اليوم بتاع المدام دي توفري انت. قصدك ايه رايك؟ انت زي اختي صغيره او بنتي، ما انا بقول لك اهو. أراد الدكتور مينا تحديد موعد لعملية مريضتنا المتخفية بعد أسبوع واحد فقط من زيارتها له. I will not operate on someone less than 2 weeks after meeting them for the first time. Sometimes it takes even longer. The cooling off period is important to have the patients approved. There is a hint of coercion here that worries me. It just doesn't sit comfortably in my mind. أرسل الدكتور مينا للمريضة المتخفية صوراً لعملياته السابقة المزعومة. وكشف بحث صور سريع على محرك البحث جوجل أن الصور لا تخصه، وأنها من صور متاحة على الإنترنت تستخدمها عدة عيادات. تزور منى الآن طبيبها الجديد لمعرفة متى تستطيع إجراء عمليتها الثالثة. كده في وجع؟ بسيط يا دكتور. لما بضحك شوية كده. يعني احنا كنا فين وبقينا فين؟ الحمد لله. يا دكتور يعني الحمد لله. يعني هي دي مشكلة الفيلر طبعا، ان الناس فاكره ان الفيلر حاجه سهله وعمالين يحقنوا هنا وشفتهم ومش عارف ايه، ودي المشاكل دي ابسط مشكله احنا بنشوفها من الفيلر. ابسط؟ طبعا. فيلر جميل جدا، لكن it should be taken يعني with great cautious. يعني انت عندك تحسس مش كده؟ عندك حساسيه على صدرك. عندي حساسيه. انا اول حاجه دلوقتي بقى لي 10 سنين لا يمكن عيان عنده حساسيه على صدره او جلده اديله فيلر. لان هو الدكتور فؤاد نصح منى بعمليه شد للوجه، ولكنه اجراء صعب ومكلف. ايه اللي هيخلي حضرتك تحدد ميعاد العمليه يعدي وقت مناسب؟ اللي هو ايه؟ انا في رايي يعني 3 4 شهور 5 شهور بالكثير. لسه؟ بس هي الصبر. ان شاء الله ربنا يكرمك. استحملت كتير يعني حقيقي والله. على منى الانتظار لعدة أشهر قبل أن تكون جاهزة لعمليتها القادمة.
القادمة في إنشاء عيادة التجميل الخاصة بنا هو حضور الدورة التدريبية التي ينظمها أشرف. وهدفنا من حضور هذه الدورة هو الحصول على شهادة تمهد لدخولنا مجال التجميل في مصر. أهلا يا دكتور، وعايز أدخله في الدنيا بتاعتنا. أشرف جهز كل شيء لتدريبنا على حقن الفيلر والبوتوكس وإزالة الشعر بالليزر، وذلك على يد طبيب متمرس. الموقع الإلكتروني للدكتور محمد مدني يعج بعدد من الشهادات. النهارده هنتكلم عن مدة الفيلر قد إيه وأماكن الحقن بتاعته. ويتم تحديث صفحتيه على فيسبوك وإنستغرام بشكل دوري بمنشورات ومقاطع فيديو عن العلاجات التي يقدمها. طلبنا من الخبيرين اللذين استعنا بهما أن يشاهدا ما حدث خلال التدريب ويدلي برأي طبي محايد. انتوا اتعاملتوا مع بيشنتس قبل كده او شفتوا ولا انتوا لسه اول مره؟ طيب عشان ما نضيعش وقت. بموافقة الدكتور مدني على تدريبنا مع علمه بأننا نرغب في العمل بدون المؤهلات المطلوبة، فإن تصرفه يخالف القوانين الطبية. 99% من النون دكتورز اللي بيشتغلوا الحاجات دي بيحصل معاهم مشاكل، يا اما نتائجهم مش كويسه. احنا بقى نتعلم ان احنا نعمل الحاجه اللي ما تعملش مشكله تودي السنين. بعد فتره معينه هتبقى اكسبيرينس انف ان انت تحقيقي زي الدكتور. البوتوكس فعلا ممكن يموت؟ The answer is yes, but it's a really small chance. Injections into the wrong place can do some very serious damage, blindness, skin necrosis. Whenever we use a filler or Botox, there always is some risk, and especially if with allergic reaction could lead that, yes, it can. وفي حاجة أكتر من موت. أنا جاي لك دافع فلوس عشان أتجمل. اديت لك فلوس وبوظتي لي وشي بقت عامل مستديمة. أيوه. فاهماني؟ يا ريت تموت تريحك. طب حضرتك انت ايه رايك اللي احنا هنعمل كل الحاجات دي واحنا ما عندناش previous medical؟ لازم تعرفي when to refer to the doctor. اوكي. خلاص؟ تمام. لو في حساسيه حصلت تدي مسكن، تدي كورتيزون، حاجات زي كده. For allergic reactions, you know, we've got a very, very set protocol of what happens if you have an allergic reaction. How do you resuscitate someone? Because it's an emergency. This is a life or death emergency. عدنا في اليوم التالي لاستكمال الدورة التدريبية. التركيز الأساسي اليوم على الفيلر والبوتوكس. عندي دلوقتي ايه المناطق اللي انا بحقن فيها وايه العضلات. موضوع very complicated. احقن فين؟ الشريط تقريبا مظبوط. 1 2 1 2 هنا. خلاص انت شايفه ان انت قادره ان انت تقدري تبرسيد. سيفتي بتاعتك بقت عاليه. البروسيد بتاعتك انت مش انا اللي هعرف اقيمها. يعني ده معناه ان حضرتك حاسس ان هي مش حاجه حد مش طبيب يقدر يعملها؟ كنت شرحت لكم الكلام وكلمتكم وقلت لكم ان هو يعني بره الناس اللي هي مش اطباء بداوا بيعملوا الكلام ده وعادي اكسبتد. This is a problem that we face actually around the world, even in the UK. I think what everyone is trying to aim for is that people who do end up doing it have some kind of proper training. We are trying to find regulation and to inform public on what to look at when they go for this treatment. رتب أشرف ل4 نساء أن يأتينا لنتدرب على حقن الفيلر والبوتوكس في وجوههن. لا ابراهيم هو عموما الدكتور اللي معايا اللي بيحاضر استاذ جراحه تجميل، فيعني خليها تيجي ونبص. بدت إحداهن قلقة ممن سيقوم بحقنها. احنا هندور على الاسامي ولا ايه؟ اللي بعد كده بصي النهارده ان شاء الله في جاي لي 4 حالات. يهمني قوي انا ما يحسوش ان انتوا مش اطباء. I mean that's just against some of our ethics. It's just clearly deceptive. We got the duty to introduce ourselves to patients to let them know who we are and which training we got. موسوس infection. That's it. Okay. By injecting it into the plastic, you're going to bend the needle, and secondly, you're going to blunt the needle as well, which will mean that it's actually quite painful to inject into the patient. كشري كده. حكي اهي. بس معلش
اوكي ادي 2 يلا كشري اسم الكل. هنعمل كده حقن خلاص جت في فين مش اشكال. When we inject and we damage a vein or an artery, we could have a clotting problem. If you inject into a vein, it can travel further into the body, and that can end up causing problems elsewhere in the body, allergic reactions and so forth. نبتدي بقى ايه في الفيلر. الفيلر بيطلع يطلع كده بس اهو خلاص. بدأ اليوم الثالث باستلام شهادات موقعة من أشرف والدكتور مدني بإتمام الدورة، ولكن لأننا لسنا أخصائي أمراض جلدية أو جراحي تجميل فإن الشهادات ليس لها قيمة قانونية. They've been given the certificates that, when they haven't quite finished the course, which in itself has implications for how seriously they're taking the education. It's scary. This certificate they could get the news. Patients will not have the right information on who they are. العيانة بتنام بتغطوا عليها بتشتغلوا تك تك تك، حددتوا درجة الحرارة، حددتوا البارامترز، ده اللي يقول لك ممكن تعملي حروق ولا لا. تفتكر لسه بتوجعك غالبا دي سايكولوجيكال، اعملي نفسك انك بتغيري في البارامتر وما تغيريش، تشتغلي تاني ماشي؟ اوكي؟ بس هو ده بيحصل فعلا؟ بيحصل. الفيميل تتوقع منهم اي حاجه. لو حصل حرق ولا تخافي ولا تقلقي واحنا مع حضرتك، والحرق بيبقى بسيط وبعد كده بنتعالج فيه. If it's so uncomfortable and we don't proceed. The scarring that you end up with could end up being really disfiguring. حضرتك تنصح ان انا اعرف نفسي ازاي للبيشنت؟ اخصائيه التجميل. اخصائيه التجميل دي ممكن تكون اخصائيه جلديه، ممكن تكون اخصائيه جراحه. انت تيجي لابسه البلطو مش عارف مين الكلام ده كله. هي تقول لك دكتوره ما تقولهاش لا. هي تقول. The doctors seem to be telling the trainees pretend to be a doctor. Certainly in the UK, pretending to be a doctor is a crime. فاكر انا لما قلت لكم يا بنات بدل ما نشتري اجهزه نجيب ونأجر الجهاز بالدكتور بتاعه. قدم لنا أشرف هذا الشخص على أنه طبيب، بينما كان في الحقيقة بائع أجهزة ليزر، وهو من سيتولى تعليمنا كيفية استخدام الليزر. قربوا شوية وما تخافوش بقى. There's lasering going on very close to the eye, and there's no eye protection for the patient. No gloves, by the way. بعدما سألنا عن النظارات الواقية، أعطى هذا المدرب إحدى النساء التي قدمنا للتدرب عليهن إحداها لتضعها. أنا عمري ما أشتغل كده مع البيشنت، لازم البيشنت تبقى نايمة وأنا بعمل فوكس فوقها. أوكي. If a patient's sitting down, it's actually much more difficult to sit still. You can damage the vision permanently if you catch the eye by accident or the patient moves. أنا عايز كنتوا تشتغلوا احنا مستمتعين على فكرة إن احنا نشوف حضرتك. احنا دائما في خدمتكم في التدريب وانشاء عيادتي ان شاء الله، واي حاجه تقابلك مشاكل مع البيشنت. يمتلئ الفيسبوك بحالات لنساء يعانين من حروق طويلة الأمد وندب بسبب استخدام الليزر لإزالة الشعر. لا توجد في مصر قوانين تحكم إزالة الشعر بالليزر، ولكن هناك لوائح تنظيمية تنص على أن أخصائي الأمراض الجلدية والتجميل هم الوحيدون الذين يمكنهم إجراء هذه الجلسات، وبشكل استثنائي يمكن لغير الأطباء استخدام الليزر أيضاً، ولكن فقط عند العمل تحت إشراف طبيب مؤهل. وجدنا مجموعة على فيسبوك مخصصة للشكاوى ضد عيادة تحظى بشعبية ولديها فروع في عموم مصر اسمها لابيرل. أنا أصلاً وقت لما كنت بعمل كنت شامة ريحة شياط في جلدي، وهم قالوا لي إن ده عادي. فضلت أتعالج منها 1.5 سنة. اتصلنا بعدد من النساء اللواتي اطلعنا على شكاواهن عبر الإنترنت. الدكتور زودت الفولت بتاع الجهاز اللي بيشتغل على المكان ده، حصل لي حرق في منطقة البيكيني وكنت وكغيرها من النساء اللواتي تحدثنا إليهن، أبلغتنا واحدة بأنها لم تعتقد
أن معالجتها كانت طبيبة. البنت اللي كانت بتعمل لي قالت لي اكشفي عند دكتور جلدية. وهي كانت دكتورة؟ أنا بتحرج أسأل يعني هقول لها طلعي لي كارنيهك يعني. حجزنا موعداً في أحد فروع لابيرل الذي قدمت ضده عدة شكاوى، وطلبنا استشارة عن إزالة الشعر بالليزر. أنا أعمل إيه؟ بصي أنا عايزة أعمل أندر أرم وبيكيني. بيتك وبتعملي بيكيني؟ لا فاهمة الحتة دي. بنبقى أنا وأنتي بس في الأوضة مفيش حد تاني يشرف عنها. حضرتك دكتورة؟ أوكي دكتورة جلدية جديدة يعني؟ أنا ما اتخصصتش جلدية، أنا لسه هتخصص يعني في آخر سنة تكليف. معظم اللي شغالين ليزر هنا لسه في الجامعة. لكن اللي بيبقى متخصص جلدية هو بيبقى ماسك شفت جلدية. هذه السيدة تعمل بدون المؤهلات المطلوبة، ولذا فإن عيادة لابيرل هذه مخالفة للقانون. وللتأكد من أنها لم تكن حالة فريدة زرنا فرعاً آخر للمركز نفسه. مين هنا اللي أقدر أثق فيه؟ في ناس كليات علوم بتلاقيهم سنين شغالين شاطرين على فكرة، بس هم مش دكاترة. بس تعلموا ازاي؟ تعلموا هنا بالورثة. كما قمنا بزيارتين أخريين إلى هذين الفرعين، وقيل لنا نفس الكلام. أطلعت BBC إدارة العلاج الحر على النتائج التي توصلت إليها، وهي الهيئة التي أسستها وزارة الصحة لمراقبة العيادات الخاصة. شهدت السنوات الأخيرة موجة من إغلاق العيادات لامتلاكها رخصاً غير صحيحة أو عدم امتلاكها الرخص أو لتشغيل عاملين غير مؤهلين. لتأسيس عيادة خاصة بنا نحتاج إلى طبيب مؤهل يقوم بترخيص المكان، وفي حالتنا نحتاج لشخص يوافق على أن نعالج مرضى بدون إشرافه. ولأداء هذا الدور اقترح أشرف أن نتواصل مع الدكتور مدني الذي دربنا. لو هرخص لو بالليزر هاخد 6 مش هاخد، لأن انتوا اللي هتقوموا كل الشغل ماشي، فهي ايه زي ايه سوبرفايزنج فيز. تمام ماشي. أنا دلوقتي عندي فيلر، أنا مثلا بشتغل في العيادة يومين أو 3 في الأسبوع، سايب اليومين أو 3 التانيين في العيادة في الأسبوع. بعد شوية هتعرفوا تشتغلوا. ما انتوا مش هتفضلوا تحت جناح حد طول الوقت، بس الكلام ده مش هيجي يعني اتليست 6 months to 1 year. ماشي. أن يحصل طبيب على ترخيص لعيادة دون أن يزاول عمله فيها أو يشرف على العمل هو أمر غير قانوني، ويمكن أن يغرم أكثر من 20,000 جنيه مصري، أي نحو 1200 دولار، أو يسجن لمدة قد تصل إلى 2 عام. والمعالجون غير المؤهلين الذين يرغبون في العمل بدون إشراف طبيب، وهو ما أعربنا عن رغبتنا فيه، يتعرضون لنفس العقوبات. السلام عليكم. اتصل الدكتور مدني بمحام ساعده سابقاً على تأسيس عياداته ليساعده على تأسيس عيادتنا. احنا الاثنين مش اطباء، بس هيبقى معانا دكتور محمد مدني، يعني هو اللي هيبقى شغال معانا مثلا يومين في الاسبوع. مفيش مشكله، احنا بنرخص باسم الدكتور محمد صاحب ومدير. تمام. في ليزر؟ في ليزر ايوه. التقليد ولا الاصلي؟ الاصلي ب1,800,000، التقليد ب600. صباح الخير على الجميع، صباح الخير على الاعضاء. وجدنا عدة مقاطع فيديو لمحمد أبو العزم على الإنترنت يتحدث فيها عن الحاجة إلى محاربة الفساد في مصر. هدفنا كلنا هو المواطن رقم 1، رقم 2 إنهاء الفساد في الجهات الحكومية ومساعدة الجهات الرقابية ومساعدة السيد. وبحسب صفحته على الفيسبوك فإنه يقدم خدمات قانونية للمراكز والشركات الطبية. أخذنا الطبيب للقاء المحامي في مكتبه، وهناك سألنا عن جهاز الليزر المقلد الذي أشار إليه في الاتصال الهاتفي. محدش هيفهم الفرق بين الأصلي والتقليد. لا محدش يفهم. لا أصلا مش فاهم إيه هو بس بيسأل عني.
وسألنا عن إجراءات ترخيص عيادتنا. في حالة إن الرخصة باسم دكتور وهو مش المدير، دي مشكلة؟ غير دكتور محمد هيشتغل في مكان الشيفت كله مين هيشتغل؟ لازم لو لقيت تحقيقي دي مشكلة. أكيد على لازم يبقى ايوه بس احنا كنا بنفكر بعد مرحله ما اللي احنا نعملها. تبقى مشكلة بس تصوير ولا كده ايه؟ بس حضرتك مش من التجاره بتاعتك حر عندي في العالم حاجات بقالي 10 سنين من زمان من 2012 فاحنا متواصلين معاهم بشكل مستمر لان هم بيحتاجوني في حاجات كتير. مفيش اي طريقه ان احنا نعرف لو في حد جاي. اقول لك تطبيق في لجنه جايه في تطبيق تعرفوا في تطبيق لو واحد فيه. أعرض علينا المحامي إخبارنا بمواعيد بعض عمليات التفتيش المحتملة من قبل إدارة العلاج الحر قبل حدوثها. ولا يجيك بقى في الدنيا بقى خالص. لو دفشت وأنا بحقن هتخرجني ولا إيه؟ ولا لو دفعت برضه أنت هيجي يخرجك ازاي؟ ما ياخدش كده تعالي يطلع. في اوبشن تاني يا جماعه. احنا ادي للشيخ محمد فضل شهري هو اللي يتولى الموضوع. عمل محضر ما تقلقيش. يعني سبب بيبقى ايه بقى الريت الشهري؟ يعني انا باخد 4 شهر. 4000 جنيه؟ ممكن نظبطها ساعتها بس انا بتلاقوا. أبو العزم والدكتور مدني إذا وفر الرخصة لعيادتنا وهما يعلمان بأننا غير مؤهلين وسنعمل بمقتضى هذه الرخصة، تكون تصرفاتهما قد خالفت القوانين واللوائح الطبية. مضت 6 أشهر على وفاة منة، وحتى الآن لم ترى أسرتها أي تطورات في الدعوة القضائية ضد الدكتور مينا. اليوم ستلتقي الأسرة بالدكتور جورج ناشد رئيس لجنة آداب المهنة في نقابة الأطباء آنذاك ليقدموا شكوى رسمية ضد الدكتور مينا. طيب كانت المفروض هتعمل شفط دهون من أنهي مناطق؟ كل المناطق فيها شفط دهون. حصل تشفيط للجثة؟ لا حضرتك احنا كنا في ايه بقى؟ تحت صدمة الوفاة المفاجئة لابنتهم والضغط الاجتماعي لدفنها خلال 24 ساعة، لم تقم الأسرة بتشريح الجثة لتحديد سبب الوفاة. لغاية دلوقتي النيابة ما خدتش أقوالكم؟ لا حتى المحاميين هربوا مننا مش عارفين ليه يعني. لأنه السبب المكتوب للوفاة سبب لا علاقة لأي طبيب بيه، أنا يعني بس بقول علشان أي مريض بيعمل عملية وارد إن يجيله جلطة وسد رئوية. عشان كده واضح إنه يعني لا النيابة هتلاقي نقطة ولا المحامين لاقيين نقطة. تقارير الوفاة اللي مكتوبة دي لا هو مش مكتوب كده، مكتوب هبوط حاد بالدورة الدموية وتوقف في عضلة القلب وفشل في وظائف التنفس نتيجة سد بالشريان الرئوي بس ما بعد عملية شفط للدهون. المحضر اتعمل بتقوله بعد 13 يوم من الوفاة. المحضر ده يتعمل ساعة الوفاة. يعني هي دي مشكلة القصة كلها. لكن هل في خطأ فني من عدمه؟ ده اللي احنا هنحاول نستبينه. لكن بالنسبة للنيابة مفيش ورقة أدين بيها حد. انا حقها اروح كده يعني.
شهور من زيارتنا الأولى لنقابة الأطباء توجهنا للنقابة مرة أخرى، والتقينا بالدكتور جمال عميرة رئيس لجنة آداب المهنة بالنقابة، وبدون إطلاعه على تفاصيل أي حالة بعينها سألناه عن مدى قانونية أن يقوم طبيب بتدريب غير أطباء. ممنوع أنه يمرن ناس مش أطباء، ده يجرم، ده هيتشطب، وهيتشطب يعني هيتبلغ للعلاج الحر وهتغلق عيادته. احنا ما احناش جهة تنفيذية. أناشد المواطنين لو يعرفوا طبيب عمل كده أو مركز بيعمل كده يجي لنا واحنا هنحقق مع الطبيب. كما أطلعنا الدكتور جمال على التطورات بشأن التحقيق في شكوى أسرتي منا. مع إن النيابة حفظت الموضوع لم يقفل مع هذا الطبيب. النقابة بتحقق تحقيق تاني غير النيابة. أنا هحاسبه على العملية اللي هو عملها، وهحاسبه على الورق اللي موجود في المستشفيات، ونقارنها بأقوال الطبيب ونقارنها بأقوال أهل المريضة. يا ريت يكون للنقابة من القوانين ما يسمح لها بردك بالتفتيش والضبطية القضائية. نتمنى ذلك. اللي يعمل الحاجات دي مجلس الشعب. أنا داخلة العملية دلوقتي، أنا متوترة جدا، وأتمنى إنه وشي يرجع حلو زي الأول يا رب.